راية الحسين وسرها لا يفهم إلا لمن في خافق القلب دم. يا راية حملت نداء محمد وعلي والفكر الذي لا يهزم. تنطلق هذه الراية المباركة من مرقد الإمام الحسين عليه السلام إلى شعب تركيا المحبين والمعزين في رحلة عشق تعبر عن عمق الولاء والتضامن. جعلت عيشي رغدا بمجد كربلاء، سويت طريقي براية الحسين، براية الحسين أعلنت مسيري براية الحسين، براية الحسين دنياي وديني براية الحسين، براية الحسين نهجي ويقيني براية الحسين، براية الحسين. لكربلاء في الملا شمس هدى لا تنطفي، ترجم كل ظالم. اكتب اسمي فأنا الحسين. من هنا ومن قلب مدينة اسطنبول تخط أنامل المحبين والمعزين كلمة لطالما ترددت في أذهان العالم الإسلامي: يا حسين. مصبرني بديار الغرب يا حسين الله ومجلسك، لكنها روحي معاي ندى ما ترضى إلا تنفسك.